أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا وكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا أتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا ما كان عدوا لله وملائكته ورسله وعسى وما كان ولقد أنزلنا